ما بلياش. اوكان بروبليم هند، اوكان بروبليم. نكملوا الموضوع ديالنا. وي قلنا هاد امراض الغدد قلنا كتمس جميع الناس، كتمس الرجال والنساء، ولكن النساء مالوغوزمون كتمسهم بزاف. علاش النساء اكثر؟ Alors بدا النساء لانه كاين عندهم une prédisposition hormonale. Les oestrogènes d'une façon générale كيديروا واحد لا بريديسبوزيسيون للامراض ديال الغده الدرقيه. يعني داكشي علاش كتقيس النساء اكثر من الرجال. المشكل الا قاست الرجال كتكون ان بو بلو سيفير كتكون شويه صعيبه على الا قاست النساء، حيت باغ اكزومبل مثلا غير لي نودول لو تو دو مالينيتي كيكون اكثر عند الرجال. يعني دوك الولاصات اللي تيكونوا في الغده الدرقيه كتكون لا مالينيتي فيهم اكثر عند الرجال من عند النساء، لانه اون جينيرال كيكون سي ليي لو تاباجيزم دون فاسون جينيرال. فوالا بحال ليبرتيرويدي لا مالادي دو بازدو حتى هي كتكون بلو سيفير، ما كتبغيش فاسيلمون عند الرجال لي فام. سي فري لي فام بحال اللي كتحقر عليهم كتكون عندهم اكثر، ولكن كتكون اقل في الشراسه ديالها، كتكون اقل حده. فوالا. انت اختصاصيه في الاندوكرين والغدد. شنو هما الغدد اللي كاين في الجسم باش الناس يعرفوا شنو هما الغدد؟ كاينين بزاف الغدد اللي كاين في الجسم اللي معروفين بزاف، سي سورتو الغده النخاميه. نبداو بها، هي اللي كتكون في الراس. الغده النخاميه سي اون بتيت غلوند صغيره بزاف كاينه في الراس، هي اللي كيكوموند الغدد كاملين. نعم، الاسم ديالها بالفرنسيه الغده النخاميه هيبوفيزير ولا بيتويتر. لا غلوند هيبوفيزير و غلوند بيتويتر. اوكي. هي كوموندي باغ ليبوثالاموس. هي اللي ليبوثالاموس كيكوموندي لنا ليبوفيز، شيف دوركستر. لو شيف دوركستر. وليبوفيز il commande toutes les glandes du corps. هي الفوقانيه كتكوموندي لنا كلشي، كتعطي دي هرمون بور لا كونتر ريغولاسيون. هي بحال اللي كتحس بالهرمونات كي دايرين، سوا كتستيمولي او لا ما كتطلقش الهرمون. الا بور ستيمولي كتطلق الهرمون اللي خاصه بديك الغده اللي مثلا ناقصه فيها الخدمه. بحال مثلا الغده الدرقيه الا حسات الغده النخاميه انه ناقص الهرمونات كتطلع لا تيساج. داكشي علاش بزاف الناس كيقول لي كيفاش انا التحليله عندي طالعه وكتقولي الهرمونات نازلين. كنقول راه بالعكس، لانه ماشي الغده ديال الغده الدرقيه ديال الغده النخاميه كتطلق لنا لا تيساج بزاف باش كتستيمولي لا غلوند انها تعطي لي هرمون دافونتاج. قلنا ليبوفيز والليبوفيز ليبوثالاموس. وي اسمح لي واحد دقيقه، يلا خلينا حبيبي. الوغ ليبوفيز اللي كاين ليبوثالاموس. اسمح لي عافاك، اسمح لي واحد دقيقه. هادو هما لي زاليا دو ديريكت. اون مامون دي زونفون سي لي زاليا دو ديريكت، سي لو كونفينمون. كون مكانش الحاجه ما غنديروش هاد اللايف هذاك، ما غنمشيو عندها مباشره، غنسجلوا بكاميرا ويكون داكشي. ولكن حنا دابا اليوم الحد سي لي زاليا دو ديريكت. انا عندي واحد الفوضى، واحد الحرب العالميه، انا في الصالون بعيد عليهم. ولكن ملي كنكون في الصالون شنو كيوقع ليا هو ان الكونيكسيون بعيده على لا بورن ويفي. لا بورن ويفي بعيده جات من بيتي ليه كتنقص عندي الكونيكسيون. وكنسوسي حنا اون ديريكت. ليسونسيال هو تستافدوا جميعا. فوالا سمحوا لي، عرفتي لي زونفون مع الحد. هند قدي الكاميرا، قدي ثاني بحال قبيله راه كيبان عن هكذا. لا جيبي ليكرون عندك، جيبي ليكرون عندك. انت كتباني مزيان عندك، ولكن في الكاميرا ما كتبانيش، كيبان على الانف ديالك والفم. جيبي ليكرون عندك، جيبي ليكرون دوريها كومسا. هند ليكرون ديالك بحال هكا. لا دابا مابقى كيبان والو، كيبان على الدقن ديالك، لو مونطون ديالك. زيد شويه، زيد مازال. ما تشوفيش راسك، راني اللي كنشوف كاين. يلا هاني زيد مازال هكذا. زيد مازال. حيت من بعد ملي غنسجلوا هادشي غنقطعوه ونسجلوا في يوتيوب ما غيبقاش يبان وجهك، وهذا هو المشكل، هذا هو اللي ما نبغيش. يلا مزيان كوم تي فو. زعما انا كنقول لك شنو كاين. لا جبت بروبليم. مازال باقي الراس ديالك ما كيبانش. دونك دير هكذا ولا هكذا. هكذا العمليه اللي درتي.
زيد جيبي الاكرون عندك شويه، جيبي الاكرون، كان البيسي جيبي الاكرون عندك لان عينيك ما كيبانوش، لا عينيك ما دايره كيبانوش. البورطابل ماشي باسل. البورتيبل حركي بحال هكذا، حركي نعم بحال هكا. سي بون. سي بون يلا فازي. فوالا دونك لكن الى الناس اللي كيتفرجوا فينا دابا هاد لي 25 بيرسون اللي كان عندهم شي اسئله، ماشي دي كونسلطاسيون، اللي كانوا اسئله الله يخليكم طرحوا اسئله على الغدد. قلنا هضرنا على ليبوتالاميس ليبوفيز والهيبوفيز والليبوفيز، نزيدوا لا تيرويد. alors la نزيدوا thyroïde دابا l'hypophyse كتكوموندي لنا لي زورغان لي غلوند كاملين ما فيها l'hypophyse la thyroïde لا غلوند سورينال او الغده الكظريه كتسمى بالدارجه كيقولها الشحمه ديال الكلاوي، حيت هي كاينه واحد سي اون غلوند اللي فوق من كاين لو غان هي فوق منه كوم بحال شي اكسون سيركومبلكس فوق لو غان صغيره بزاف، هي اللي كتعطينا واحد نعم بحال الحمصه. لا لا ماشي الحمصه، سي بلوتو ليبوفيز. هذه بحال شي شحمه فوق الكبده فوق لي غان، فوق لي غان كتسمى غلوند سورينال حيت هي لاصقه فوق لو بول سوبيريور دو غان. فوالا دونك هذه لا غلوند سورينال كتعطينا لي هرمون دو ستريس، فيها 3 كوش. يعني اون جينيرال كتعطي الكورتيزول اللي هو واحد الهرمون اللي كتعطي الطاقه، كتعطي الادرينالين، كتعطي كاين الكورتي، كتعطي بزاف ديال الهرمونات، وكتعطي لي غلوند، كتعطي حتى لي هرمون ستيرويد، لي هرمون كتعطي بحال لوندروجين المهم كاين فيها بزاف ديال الهرمونات. لي كاتيكولامين هما هرمونات ديال الستريس اللي كيتفرزوا في داك الانستون ديال الستريس، كيطلعوا لا طونسيون، كيطلعوا لا غليسيمي. فوالا مي معروفه هي بزاف سورتو بالكورتيزول. الكورتيزول هي اللي كتعطينا الحركه، هي اللي كتعطينا اللي كيستريسيك تكون خدامه عنده بزاف. هي كتكون خدامه مزيان وي شي لا بيرسون نورمال. الوغ لو بانكرياس كيعطينا بلوزيور تا هو دي هرمون، فيها كاين الانسولين وكاين لو غلوكاغون هما اللي معروفين اون جينيرال، كاينين دوطخ ولكن با لا بين دو دونكومبري. الانسولين كيقاد السكر، هاد الانسولين اي لو غلوكاغون كيكونوا اون ايكيليبر بيناتهم، كيصوبوا كيقادوا السكر. لو غلوكاغون كيطلع السكر، اي الانسولين كينزل السكر، يعني حتى هما اون ايكيليبر بيناتهم. بحال لي زون وي افوكا كيقول لك التغذيه الواجب اتباعها لمن يعاني من مرض الغده الدرقيه. بعدا خصو يحدد الناس من المرض، واش ليبو ولا ليبير، سوا ليبو او لا ليبير. الا كانت هي هنا كاينين الا كانت ليبو اون جينيرال يفو ايفيتي. معاك ديما معاك. معايا دونك الا كانت هنا يفو خص الواحد ياخذ ايفيتي داكشي اللي كيبلوكي الغده الدرقيه. اللي كيبلوكي الغده الدرقيه كي بحال لو بروكولي، هادو كيبلوكيونا لا تي بي او لا تيروبيروكسيداز، اللي هي اون انزيم اللي هي واحد الماده كتفرز في الغده الدرقيه في لا سينتيز ديال الهرمونات. كاينين واحد المواد الناس اللي عندهم ضعف في الغده الدرقيه او لا مالادي داشيموتو في البدايه ديالها، او لا مثلا قبل افون ميم لانستالاسيون، قبل ما يبدا ليبوتيرويدي، هنا كيخصنا نحافظوا على داك على لا تيرويد مثلا باش ما تزيدش تضعف، باش نخليو هاد لا تيرويد ما تزيدش تضعف كيخصنا نحيدوا واحد المجموعه ديال الماكلات ديال الحوايج اللي كيقدروا يزيدوا يضعفوها، يعني حيت كيبلوكيو لينا هاد لا تي بي او لا بيروكسيداز. كما قلت لك لا بيروكسيداز مهمه في لا سينثيز ديال لي هرمون، بحال البروكولي انا اللي كنحيد بزاف الناس. كاين واحد المجموعه ديال الفواكه وديال سورتو لي ليغوم، وهذا اللي كنحيدو. لي نافي اللفت، لي شو تو تيب دو شو، يعني شو دو بروكسل، لي شو فلور، كاين كيزيد عليهم ميم
لي زيبينار انا ما كنحيدهمش بزاف الناس لانه لي زيبينار حتى الا كيتخادو بكميه قليله. كاين اللي كيحيد ميم لي نوا، انا ما كنحيدهمش الناس دون فاسون جينيرال، مي اون جينيرال جانسيست سورتو سور لي شو فلور، لي شو دو بروكسل، لي بروكولي اي لي نافي، هادو اللي كيبلوكيو بزاف. اوكي. كاين سي عبد اللطيف كيسولنا، راك هضرت عليه ولكن هو بغى سي كوا لاشيموتو تيرويد، كيسول على هاد لا مالادي الثيرويديت دو هاشيموتو هي بحال واحد الالتهاب اللي كيجي من المناعه. كتكون المناعه كتفرز لي زونتيكور، مضادات اجسام نورمالمون كتفرزهم المناعه كونتر لي زيليمون دو نون سوا، يعني كونتر ضد شي حاجه اللي ماشي ديال الذات. هنا المناعه كيوقع فيها واحد الخلل، ما كتبقاش تعرف الحاجه ديال الذات من الحاجه اللي خارجه على الذات، بحال ما كتبقاش تعرف على الغده الدرقيه الا تاك كتمشي هاد لي زونتيكور كيمشيو ils sont dirigeants en général flashimoto contre هاد لا thyroperoxydase كنسميوها les anticorps anti-thyroperoxydase et contre les anticorps de la thyroglobuline qui est une protéine حتى هي داخله في لا سينثيز ديال les hormones thyroïdiennes. مين كتمشي ليهم كدير واحد ليكلاتمون ديال لي زونيتي فونكسيونيل ديال الوحدات، بحال نقدروا نقولوا الوحدات اللي كتصنع لينا الهرمونات ديال الغده الدرقيه. اون فوا كيجيو هاد لي زونتيكور كيوقع ليكلاتمون، كي دي اكلاتمون دي صافي راه كيموتوا دوك الخلايا، صافي كيموتوا. لو بروبليم في الاول ديال هذا فاش تكون هاد لو ميكانيزم باقي اون اكتيف، يعني باقي لي زونتيكور كتار كيكونوا دي فوا واصلين ل 1000 2000 دي فوا. كاينين يعني على حسب لو طو كتكون لا غرافيتي ديال هاد الانفلاماسيون. في لو ستاد انيسيال هاد لي زونتيكور كيجيو لينا لي زونيتي فونكسيونيل كيدير لهم ليكلاتمون، يعني كيطرطقوا هذوك الخلايا وكيطلقوا لينا في الدم، حيت هي غلوند اندوكرين، يعني الهرمونات ديالها كتطلقهم في العروق، كتطلقوا لنا في الدم هاد الهرمونات. و اون اسيست في الاول في لافاز الاولى اون هايبرثيرويدي، ولكن هاد ليبرثيرويدي كتكون غير باساجير، كتكون غير واحد المده قصيره كيلكو سمان ولا كيلكو موا، يعني ولا تكون غير ان موا اي دمي دو موا، على حسب لا ليطالمون شحال بقات ايطالي هذاك ليطا ايغو ديال لا تيرويديت. فوالا في الاول كتجي واحد ليبرثيرويدي، ولكن ماشي ما كيكونش واحد ليكسي دو سانتيز، يعني ما كيكونش افراط في النشاط. هاد ليبرثيرويدي لو ميكانيزم ديالها هو هادشي اللي قلنا، يعني هادوك لي زونيتي فونكسيونيل الوحدات اللي كيصنعوا لينا الهرمونات كيطرطقوا كيطلقوا هرمونات في الدم. يعني في هذاك الوقت تكون ليبر، ولكن بحال اللي كتوجد انها غتضعف، حيت لي زونيتي فونكسيونيل مع الوقت كيبداو يطرطقوا بزاف، يعني كيولي لو بورسونتاج اللي بقى في الغده الدرقيه كيولي اقل. فهمتيني؟ واضح؟ فهمتك مزيان. يعني الاول تتكون ليبر، ولكن غير كدوز ديك لا دومي في ديال الهرمونات كيمشيو وكنوقفوا على الغده الدرقيه، كنلقاوها ما بقاوش فيها لي زونيتي فونكسيونيل كاملين، كنلقاو قل، يعني على حساب شحال كانت لا ديستركسيون. الا كانت لا ديستركسيون كثيره راه غادي تبقى غير شويه وغادي تبان لينا ليبوتيرويدي دغيا. الا كانت لا ديستركسيون يعني داك هذا قليله، ما غاديش تبان ليبوتيرويدي ديك الساعه، يعني غادي تقدر تبان مع الوقت، وتقدر الواحد يقدر يبقى عايش بواحد الغده درقيه ضعيفه شي شويه. يعني كتبان لينا من لو طو كما هضرنا قبيله على لا تي اس اش، لو طو دو تي اس اش. هو للهند كتقول لنا ببساطه، وانا كنقولها في لي كوتشين ديالي في لاكومبانيومون، ان اورغان كون سور سوليسيت اي سيبويز، ان اورغان كون ليس او ريبور ساتروفي. وهذا هو اللي كيوقع لبزاف الناس، وهذا هو اللي با كيوقع فورسيمون هادي ماشي بور لا تيرويد، هذيك بور لو موسكل كما كدير انت في الكوتشينغ ديال هيبر تيرويدي، غتجي مع ليبوتيرويدي لانك هي حيت غير كونسومي. باساجير ماشي ديما، على حسب لو ميكانيزم. هنا في الاشيموتو انا دويت غير على الاشيموتو. مثلا كاين باز دو باغ اكزومبل، حتى هو خلل في في المناعه، غير هذاك الخلل فرز لينا واحد لي زونتيكور مضادات اجسام من نوع اخر اللي هما لي زونتيكور اونتي ريسبتور دو لا تي اس اش. يعني اش كيديروا بحال الخدمه ديال التي اس اش اللي هضرنا عليها، اللي هي ديال لا غلوند بينيال، لا غلوند بيتويتير. هذا اللي هي ليبوفيز.
كتولي مثلا هاد لي زونتيكور انتي ريسبتور دو لا تي اس اتش هي نورمالمون لا تي اس اتش اللي هي الهرمونات ديال الغده النخاميه لا غلوند ايبوفيزال. هذاك تي اس اتش كتمشي كتلصق في لا تيرويد كاين لا ستيمول كتقول دير لينا الهرمونات. داكوغ متفق معك. كتقول لا تيرويد قاد لنا الهرمونات كتقاد الهرمونات. هذه الحاله العاديه. الا جات المناعه قادت لينا دي زونتيكور اونتي ريسبتور دو لا تي اس اتش يعني كتمشي هذاك لونتيكور الماده اللي ديال المناعه كتمشي تلصق لينا في الريسبتور ديال هذيك الهرمونه اللي كتحفز لينا خدمه الغده الدرقيه. كتولي الغده الدرقيه خدامه بزاف يعني كتولي عندنا واحد ليكسي دو سينتيز. حنا سي اوتر شوز كتكون هيبرتيرويدي برولونجي دون لو طون حيت باش كنعرفوها كنعرفوها بلو طو ديال لي زونتيكور لو تيب ديال لي زونتيكور واش انتي تيروبيروكسيداز انتي تيروغلوبولين او لا انتي ريسبتور tout en sachant انه في الباز دو كيقدر يكونوا عندنا مخلطين يعني يقدروا يكون عندنا لي زونتي ريسبتور مع لي زونتي تي بي او مع لي زونتي تيروغلوبولين. ولكن غير لو فيت لا بريزونس ديال لي زونتي ريسبتور كتقول لنا افيك اون هيبرتيرويدي ملي تيكون الافراط في النشاط الغده الدرقيه كنقولوا انه راه سي ان باز دو يعني واحد المرض اللي سميتو الباز دو. كاين عندنا بزاف كيسولوا على النظام الغذائي اللي كيساعد في العلاج ديال الغدد. نهضروا على الغدد كاملين. شنو هو النظام الغذائي؟ الوغ هنا النظام الغذائي il faut éviter les perturbateurs endocriniens. toute source de perturbateurs endocriniens c'est un peu dur حيت كنلقاوهم في كل شيء. les perturbateurs endocriniens vous êtes naturopathe وراه تعرفهم. كنلقاوهم تقريبا في لي برودوي يعني في لو كوتيديان ديالنا بحال الفطالات البيسفينول البارابين. يعني كنقولوا راه نو سوم توس كونتاميني راه كلنا كونتاميني بهذا الشيء غير كيخصنا مثلا نقصوا منهم. باغ اكزومبل كنلقاوهم في الصابون في لي برودوي ديال لي سي في لو جيل دوش في لي شامبوان في لو بلاستيك باغ اكزومبل مثلا غير بدون فاسون جينيرال باش نقدروا ايفيتيوهم نحاولوا لي برودوي كوزميتيك لي دونتيفريس تا هما فيهم سورتو لي دونتيفريس كنلقاو فيهم لو تريكلوزون. لو تريكلوزون اللي هو واحد اللي هو من هاد لي بيرتورباتور اندوكرينيان تيكون كيكون سورتو في لي دونتيفريس في لي سافون في دي برودوي كوزميتيك. هاد لو تريكلوزون سي ان بيرتورباتور اندوكرينيان سبيسيفيك ماشي سبيسيفيك مي il attaque surtout la thyroïde كيخليها كيدير فيها اون بيرتورباسيون. كتلقى دي فوا لا تي اس اتش مزيانه لا تي 4 مزيانه ولكن واحد الا اون ايتا ديبو الا ليتا ديالو ماشي هو هذاك. مثلا تي اس اتش باغ اكزومبل كاين هذا و لي فتالات باغ اكزومبل حتى هما كيقيسوا لنا لا تيرويد ديالها. وكاين البيسفينول كيما عرفتي البيسفينول هذا يكون تقريبا في كل شيء في لي زومبالاج اليمونتير. دائما يفو ايفيتي باغ اكزومبل باش نحاولوا نحيدوا علينا هاد لي بيرتورباتور اندوكرينيان. الماكله ديالنا ما نديروهاش في دي بواطون بلاستيك. ميم لو بلاستيك اليمونتير مثلا الا درناه مثلا في الثلاجه ولا الا بغى يدخل واحد الماكله للميكرو اوند ما تكونش بلاستيك تكون شي حاجه ديال لي كوزميتيك ولي سافون وهذا يحاول الواحد ياخذهم. ما كنسمعوش مزيان هند ما كنسمعوش مزيان. وي كاين شي صوت كاين شي صوت ما كنسمعكش مزيان. باغ اكزومبل قلت لك هاد لي برودوي باش نحيدوهم من لافي ديالنا غنحاولوا غير نقصوا منهم او ماكسيموم. بحال لي برودوي كوزميتيك يكون فيهم داك لي كولابيل يعني يتخادو دي برودوي كوزميتيك بيو لو سافون تا هو بيو. لي برودوي ديال السيف يحاول الواحد او ماكسيموم ما يقيسهمش بيدو ما يخدمش بزاف البلاستيك اليمونتير. دونك سي تو سكون بو دير. بالنسبه للماكله يفو ايفيتي الحاجه اللي فيها لي زوستروجين لايك. لي زوستروجين لايك كاينين سورتو في الصوجا كاين سورتو في لي برودوي ليتيي لي برودوي ديال لو لي دفاش فيهم لي زوستروجين لايك بزاف. لي فيوند روج الدجاج الرومي تا هو حيت ديجا كيكونوا فيه دوك لي برودوي اللي كياخذوا هما لي زورمون دوكو كيقدروا يخسروا دوك لي هذا ليكيليبر هرمونال ديال لو كور.
فوالا. كاين واحد السؤال ديال السي سعيد كيقول لك سا مامون برون ليفوتيروكس. هذا الميديكامون مشهور هو اللي تبدلات لا موليكول اللي تي اون روبتور في واحد الوقت، اللي تي اون روبتور دابا تبدلات لا موليكول ديالو فوالا بتات غير الشركه. نعم السي طارق عليه لان كيقول لك الام ديالو كتاخذ ليفوتيروكس. هنا اون بو با ما يمكن نقول حتى شي حاجه على حسب علاش عطاه لو ميدسان عطاه هاد ليفوتيروكس. يعني لا ليفوتيروكس كانت عندها اون هيبوتيرويدي باغ اكزومبل، تماك يفو لو بروندر. الا كانت اشيموتو يفو لو بروندر، يفو سويفر مع لو ميدسان. دارت واحد العمليه جراحيه على مستوى حيدات لا غلون تيرويد. دابا ليفوتيروكس وشنو هو انا نقول لك شنو هو. نعم السي طارق، شنو هو الغذاء اللي تابع النظام الغذائي؟ ما كاينش نظام غذائي اللي يقدر زعما حيت كتاخذ ليفوتيروكس نديرو ان ريجيم اليمونتير بارتيكولير، ما كاينش. الوغ اللي هنا ليفوتيروكس سي لا تي 4. ليفوتيروكس هو لا تي 4 هي الهرمون اللي كتفرز الغده الدرقيه، كتفرز لينا لا تي 4 لا تي 3. ليفوتيروكس سي لا تي 4. لا تي 4 كتحول في الذات، يعني ماشي كتحول لتي 3، حيت لا تي 3 هي لا فورم اكتيف في الذات. من هي كتاخذ تي 4 ديالها اللي هو ليفوتيروكس، ونيفو دو كور كيتحول لينا لتي 3. هنا كيدخل الدور ديال التغذيه. خص يكون ان اكيليبر اليمونتير، حيت هاد لا كونفيرسيون كيخص باش دار مزيان في ظروف مزيانه كيخص يكون هذا ما يكونش دي كارونس اليمونتير، كي بحال سورتو لو سيلينيوم، اليود، لو مغنيسيوم تا هو كيدخل فيها. فير يعني ديرنييرمون ايفيتي الكلور، ايفيتي الفلوور، كاع هادو ايفيتي. هادو بحال كدوي لي بيرتورباتور اندوكرينيين، لي فيتامين دو جروب بيتا هما لي فيتامين دو جروب بي 12 en général, B6, B3, B2. هادو مزيانين pour le bon fonctionnement ديال les hormones thyroïdiennes. نعم قلت لك تاخذ حتى لا فيتامين دي. لا فيتامين دي حتى هي مزيان اللي فكرتني فيها، حتى هي مهمه، عندها لو رول، عندها واحد الدور في هاد لا كونفيرسيون ديال لا تي 4 تي 3. ولو سيلينيوم حتى هو، وعندها دور اخر في لا بريفونسيون دي مالادي اوتو ايمون. اللي داخل فيها المالادي اوتو ايمون، الامراض ديال المناعه اللي هضرنا عليهم قبيله، بحال لاشيموتو، بحال البازدو. يعني مين كتكون لا فيتامين دينا. نعم D'accord, problème de rétention d'eau et conseil pour un métabolisme lent en perte de poids. هذه بوحدها ميتابوليزم لون ما دخلش مع الغده الدرقيه، داخل فيها هذا الشيء ميتابوليزم لون، داخل فيها هي لاكتيفاسيون ديال لي زورمون تيرويديان، داخل فيها يتيفيتي لو سيل، ما تكثرش لو سيل بزاف، يفو فافوريزي لو سيل مارين، ما ياخذش الواحد لي سيل العاديين دون فاسون جينيرال، ما يكثرش منهم. وي وما يكثرش منهم. Voilà, faire du sport ou essayer de perdre du poids petit à petit. Alimentation équilibrée, ça y a, la perte de poids. Khadija, est-ce qu'il y a une composante de cette glande? Bien sûr, il y a plusieurs composantes génétiques. ولكن لا كومبوزونت جينيتيك بوحدها الا جينا حنا قاومناها بواحد التغذيه اكيليبري و ان مود دو في سان، يعني نبعدو، يعني خص يكون عندنا اكيليبر انتر لي زاغريسور دو لا تيرويد اي لي بروتيكتور دو لا تيرويد. اون جينيرال ما يكونوش مثلا ناخذ لي زونتي اوكسيدون بزاف باش نحيدوا علينا لي راديكو ليبر. لي راديكو ليبر هما السموم اللي كيتراكموا في الذات ديالنا ما يفو بزاف العوامل، بلا بوليسيون، بالماكله بحال اللي فيها لي كونسيرف، لي سكر بزاف، لو بوا، هادشي كيزيد لو ستريس اوكسيداتيف، كيزيد لي راديكو ليبر. دوكو خص الماكله ديالنا و لو مود دو في يكون فيه دي زونتي اوكسيدون بزاف اللي كيكونوا في surtout il faut favoriser les aliments اللي فيهم la vitamine A, la vitamine C, la vitamine E, le sélénium, l'iode هنا
pour attaquer donc les antioxydants, pour attaquer donc les radicaux libres. هادو بحال اللي قلتي كيكون عندنا السموم وكيخصنا نعطيو l'antidote ديالهم اللي هما les antioxydants. يعني les aliments riches en vitamine A راه معروفين بحال le foie de l'huile de foie de morue, الكبده d'une façon générale, il faut pas en abuser bien sûr, surtout chez la femme enceinte. وكاين لا فيتامين او حتى هي راه معروفه كتكون حتى هي في تو سكي بحال لي زابا كتكون في لي زولياجينو لي نوا لي زويل فيجيتال حتى هما كتقدر تكون فيهم. لو سيلينيوم حتى هو مهم بزاف معروف بزاف هذا هو اللي معروف بزاف. كيكون في لي زابا لي فياند لي سورتو لي فروي دو مير كيسولنا واحد لي ليغومينوز. نعم كاين واحد السؤال باش ناخذ الاسئله كاملين. السياسيين كيسولنا واحد السؤال يمكن ستا ميديكامون ان فيوكروسيتوم ماشي ميديكامون هذا فيوكروموسيتوم سي اون تومور ديال لا غلاند سورينال اوكي كيفرز لنا لادرينالين اون جينيرال دون فاسون جينيرال. حنا ما نقول لادرينالين دون فاسون جينيرال يقدر نوع ادرينالين ولا ادرينالين. سي اون تومور ديال لا غلاند سورينال اللي شويه كتكون على حساب سوا صغيره او لا كبيره. اون جينيرال تكون اون تومور اون غروس تومور كيستيزي مي كيقدروا يكونوا صغيورين اللي كتعطينا دي كريز ديبرتونسيون. ما عندهاش علاقه هي بالغده الدرقيه. سان فيوكروموسيتوم هنا دائما الحاجه اللي نقول هنا شاك فيوكروموسيتوم اي واحد عنده فيوكروموسيتوم هذا لو كونساي اللي نقول ليه هو خصو يدير اون ايتود جينيتيك حيت اغلبيه الفيوكروموسيتوم كتكون وراثيه. يعني الا كان في واحد في العائله خص يدير هذاك الشخص ليتود جينيتيك ويشوف واش هي وراثيه او لا. يعني الا كانت وراثيه الاشخاص الاخرين يديروا حتى هما هاد لو تيست وكاينين دي راديو لي زاناليز اللي كيبينوا هادشي. لو تريتمون ديالو ايشيولوجيكال خصو يتفتح لو فيوكروموسيتوم. من كيتفتح من بعد كيخص المراقبه بدي راديو ديال الطب النووي. كتسولنا كتقول لك الدكتور عافاك عندي ان بيبي دو 3 موا وانا عندي لا مالادي باسدو واش يمكن يكون عنده شي مشكل؟ جاوبينا عافاك. الوغ مالادي دو باسدو الا كانت عندها في لا غروسيس الوغ على حسب لو طو دي زونتيكور في لا غروسيس. حنا اون ايفيت لي غروسيس عند في لا مالادي دو باسدو. نورمالمون غادي تكون الا كانت مالادي دو باسدو ما جاتها حتى ولدات ما تخافش. الا كانت لا مالادي دو باسدو جاتها في لا غروسيس تماك سي ان بو ديليكا. سي او كا باغ كا يعني ما يمكنش نقول هي بالضبط على حسب لو طو ديال لي زونتيكور كي كان عندها. اون جينيرال يعني لي زيتود ريسونت من قبل كنا كنخافوا بزاف من هذا المرض في لا غروسيس. انا دابا ميم جانتردي او فام اللي عندهم مالادي باز دونيك النهار الاول اللي كيجيو اون فام ماريي ولا نو ماريي كنقول لها ما خصهاش il doit pas tomber enceinte حتى تبرا حتى يكون لو طو ديال لي زونتيكور نيجاتيف حيت هما كيديروا لينا دي كيقدروا يديروا كواطخ عند لو بيبي او نيفو دو ventre حيت دوك لي زونتيكور يترافيرس البلاسنتا كيدوزو للبيبي. ولكن الا كان ان طو ناقص يعني ما نبغيش نخلع السيده بزاف. الا كان ان طو ناقص ديال لي زونتيكور في لا غروسيس des études récentes بينوا انه ما كاينش beaucoup de risques على البيبي mais on peut pas dire ولا ما كاينش aucun risque. يعني il peut faire un goitre البيبي في الكرش ديال المو il peut avoir même une hyperthyroïdie واحد المده وجيزه من وراء الولاده وتمشي حيت لي زونتيكور دازو عنده في الدم ديالو. مي ا لون تيرم الى الدري الى لو بيبي تزاد مزيان زعما ما فيه حتى شي حاجه يا با دو كوا سانكيتي ا لون تيرم. مي كاينلاش تخلع ا لون تيرم غير خص تقولها لو بيدياتر يدير لي زاناليز نيسيسير يشوف واش عنده ان غواتر بالاكزامان كلينيك ويدير لا تيساج نورمالمون خصها دير في لا نيسونس. وخصي دات لي يفو فيغ اتونسيون لا كرواسونس اوسوس ديالو حيت لي زورمون تيرويديان كتكون عندهم واحد لي فيه سورتو على لي زو على العظيمات ديال الوليدات. مي لي كان لي شفت دون فاسون جينيرال كاينين دي فام انسانت اللي كي سون طومبي انسانت واخا عندهم مالادي دو باسدو كو يا ميم كيلكو باسيونت كو جو سوي اللي كندير لهم لو سويفي ديرنييرمون يونا كي يون اكوشي زعما اون جينيرال ما لقاوش مشكل. ولكن هذا الشيء ما كيعنيش انني سي جوست بور لا راسوري. ولكن النصيحه اللي نقولها تشوف مع لو بيدياتر ما تهولش الامور بزاف. اللي قال لها البيدياتر اولا لوندوكرينو ديالها خصها تاخذ زعما الاحتياطات والاجراءات اللازمه. مي اللي جاوبتنا وي
حسبت لنا قالت درت لي لي زاناليز فاش تزاد لقيتهم نيجاتيف. مزيان. بروبابلومون لي زونتيكور، حيت واحد الحاجه زوينه في هذه القضيه، كاينين دي فام اللي كتكون عندهم لا مالادي دو بازدو كونت ال تومب انسانت لي زونتيكور سو نيجاتيف. ولكن هذه ماشي قاعده، يعني ماشي كنقولها للناس باش كال تومب انسانت لا. ولكن كيكون لي في غوبون من ورا لاكوشمون، كتولد المراه كيطلعوا لي زونتيكور. لا غروسيس سي اون بيريود كنسميوها بيريود دو توليرانس ايمونيتير، يعني لو كور كينزل ليمونيتي ديالو، كاع لي مالادي اوتو ايمون كينزلوا حيت elle tolère pour pouvoir tolérer un corps étranger اللي هو لو بيبي، حيت هو ماشي 100% ديالها. دونك ليمونيتي كتنزل، لي مالادي اوتو ايمون كينزلوا. هنا الا نزلوا لي طو ديال لي زونتيكور في لا غروسيس راه ما غيكونش عنده لو ريسك، ميم التريتمون راه كنقصوه بزاف في لا غروسيس. سناء كدير معك كونسلطاسيون، سناء كريم من بروفيت قالت لك واش غادي خاصني نعاود ليه نوت فوا لي زاناليز. اون جينيرال الا كانوا مزيانين لا، لكن جاوبات قالت لك الا كانوا مزيانين لا. سوف الا كانوا دايتين عنده، الا كانوا دايتين ولا تشوف مع البيدياتر، مي اون جينيرال يا با دو كوا سانكيتي. عنده 3 شهور تشوفي مع البيدياتر ديالو، راه هو اللي غيعطيك. لا ما تخافش دو فاسون جينيرال. هند بزاف الناس، بزاف المغاربه كيجيو عندك دابا، شنو هما لي برينسيبال مالادي اللي كيجيو عليهم؟ شنو هما لي برينسيبال، شنو هما لي كوز ديالهم؟ هذا هو المهم. لي برينسيبال مالادي فاش من لوندوكرينو. لوندوكرينو سي لوندوكرينو ديابيتو. عندي واحد 80% ولا 70% ديال ديابيتيك فيهم 90% تيب 2 10% تيب 1. Et puis, ديك 30% ديال l'endocrino fait un peu de tout, surtout la thyroïde. أنا j'exerce à Marrakech. Marrakech c'est une zone d'endémie goîtreuse. Parmi les zones d'endémie goîtreuse في المغرب، يعني كاين عندنا مناطق في المغرب اللي فيهم لي غواتر بزاف، يعني كنشوفوا لي نودول سورتو لي غواتر. يعني الغواتر هو ارتفاع الفوليوم، ارتفاع هذا كتنفخ الغده الدرقيه، سواء كتنفخ بلا ما يكونوا فيها ولاسس او لا كيكونوا فيها ولاسس. هذه هي الحاله اللي كنلقاو بزاف. لاشيموتو كثيره بزاف، سورتو كتصيب لا جون فام اللي عندها واحد العلاقه كبيره بلو ستريس. كاين لو باز دو تا هو كيجي في اوقات خاصه، هو كيقدر يجي على طول العام، ولكن سورتو في ليفير، في لوطون، سورتو في الخريف كيجي بزاف. كيجي بحال كيجي كياكتيفيو لي فيروس، داير بحال لو ديابيت دو تيب 1. هو راه كيقدر يجي على طول العام، مي في هذيك لا بيريود كيكونوا عندي لي باز دو بزاف، لي ديكلاراسيون دو تيب 1 بزاف. فوالا كاين لي مالادي ديال لا سورينال كاينين، ولكن ماشي كثار بزاف، بحال كيما قال فيه بروموسيتوم هما دي كارار كاينين، ولكن ما كثارش. لي انسوفيزونس سوريناليين، لي زاديسون، انسوفيزونس هيبوفيزير. علاش مراكش بالضبط قلتي سيتين ريجيون اللي غواتخوز؟ حيت فيها لي مونتاني ديال لاطلاس، حنا جينا في الغرونط اطلاس. يعني لو مونك اليود، كاين لو مونك اليود وكاينه ليريديتي، يعني العائلات ديجا كيكون عندهم لو غواتر بيناتهم، وهذا كيكون بحال ازيلال، بحال خنيفره. كاينين دي زون في المغرب معروفين فيهم هادشي، بحال كازا ورباط ما عندهمش بزاف، حيت حدا البحر. وي فوالا اليود. والناس ما كتاكلش الحوت بزاف، هذا هو المشكل. ما كتاكلش مراكش الناس اللي كياكلوا الحوت بزاف كتكون لا تيغويد عندهم مزيانه. يعني نصيحه كلوا الحوت، والحوت رخيص، كلوا على السردين، شوف السومون داكشي غالي، كلوا رخيص. الناس اللي عندهم ديابيت دو تيب 2 وكياخذوا لي ميديكامون وباغيين يحيدوا الميديكامون، شنو كتقول لي لهم انت؟ انا ما كنصحوش الا كان ان ديابيت تو ريسون. الوغ هنا لو ديابيت دو تيب 2، le diabète de type 2 c'est une maladie évolutive. دونك الا جا في الاول لو تو ديبي، يعني اش غنقول لك، النهار الاول فاش كيجي المريض كتكون ديجا البنكريا تفقد منها 50%. هذا الا عقب المرض في الاول ديالو، يعني داك 50% على حسكات اللي باقيه كتيفولوي المرض مع الوقت، مع لي زاني بوتي تا بوتي. فاش تعامل الواحد معاه، الا هو الواحد التزم بالاحتياطات الريجيم، سورتو لي غريس ساتوري بحال الزبده، المسمان، المقلي، الغنمي، داكشي اللي مدسم بزاف، لي غريس دوريجين انيمال، هذا الا الواحد كياخذهم
راه كيتعدى على راسو. علاش؟ لانه ديجا لو ديابيتيك كما قلنا الانسولين قليله والذات ديالو ما كتجاوبش مع هاد الانسولين. كاينه لانسولينو ريزيستانس، هادشي راك عرفتي، يعني لي سيلول لي سيبل ديال الانسولين ما كتحسش به. ما علاش؟ كتعرفوش شنو كيجي يدير الانسولين؟ كيلصق في الخليه كيقول لها يعني كيقول لكم كوا راه كاين السكر كيدور في الدم بزاف، يجي الانسولين يسو فيكس سور لا سيلول سيبل. شنو نورمالمون في الحاله العاديه لا سيلول كتحل كيدخل السكر، يعني ما كيبقاش كيدور في الدم، كيدخل كيتحرك كيعطينا طاقه، كيدخل لا ميتوكوندري كيتحرق، هي كيتحرك او لا كيتستوكا ولا يعني الماء الى هذا كيتستوكا سو فورم دو غريس ولا على حسب. المهم حنا نقولوا كيتحبوا شيماتيكمون هادشي اللي كاين. الى هذا كاينه لانسولينو ريزيستانس، الانسولين كتمشي سو فيكس سور، كتمشي للخليه، خليه ما كتحسش بها بحال اللي ما كايناش، كتبقى مزموته مسدوده، السكر كيبدا يدور في الدم كيبقى طالع. كاينه دي ميثود بوغ اميليوري هاد لانسولينو ريزيستانس. اولا لو سبور، هذا سي فوتر دومين ياك، سبور لاكتيفيتي فيزيك، وكاين لي ميديكامون. لو سبور لو ريجيم جو لي دير، وكاين لي ميديكامون. لو ريجيم سورتو كنحيدو لي تو سكي غريس ساتوري، بحال مثلا الزبده المقلي، لي فروماج غرا، طياب بالزيت الروميه، بحال مثلا لابو ديال الجلده ديال الدجاج، لابو ديال البولي، فوالا كاع لي غريس دوريجين انيمال، هادو كيزيدو يبلوكي. يعني خصنا نحيدوهم باش ما نتعاونوش، باش في لاليمونطاسيون ما تعاونش ديجا لانومالي اللي ديجا كاينه. وخصنا نعطيو لو بون غرا اللي فيه لوميغا 3 بحال لي غريس انساتو، بحال مثلا لو بواسون غرا، بحال لي زونشوا لي ساردين، ولكن ما يتقلاوش. اون فوا كيتقلاو كيولي ما مزيانش. كي بحال لي نوا لي هذا اللوز الكركاع، هذاكشي اللي فيه لي زوميغا 3، زيت العود، زيت الارغان، لويل دو كوكو بور لا كويسون حتى هي كاين، لويل دو كولزا حتى هي مزيانه. فوالا دونك خص الواحد يعاون في راسو باش يحافظ على ديك لي سيكون، باش ما تبقاش داك لو بورسونتاج ديال لي سيلول بيتا اللي كيفرزوا لنا الانسولين. الا الواحد ما تعاملش معاه مزيان كتبدا كتنقص، الا الواحد تعامل معاه مزيان كتبقى او موان سواء كتنقص بواحد الوتيره ضعيفه او لا كتبقى ستابل. اون جينيرال كتنقص بواحد الوتيره ضعيفه. الناس اللي تعاملوا مزيان مع السكر ديالهم في الاول كيبقى السكر ساهل، يساميليور ميم، كيولي كاع كيتحسن، كيولي لو كور كيحرق مزيان، كيولي الانسولين كتخدم مزيان. دوكو باش يحرق لينا الانسولين واحد الكميه ديال السكريات ما كيبقاوش محتاجين الكميه كبيره الانسولين، يعني ما كيبقاش داك ليطا ديبر انسولينيزم في الذات. الا الواحد حسن هذا الانسولين ريزيستانس لو ميتابوليزم ديالو بهذا الشيء اللي قلنا لو سبور لو ريجيم، وكاينين دي ميديكامون بحال لا ميتفورمين اللي هي احسن، هي اللي سورتو ديال لهاد لانومالي. كاينين دوطخ كتار بحال لو جي ال بي، كاين بزاف يعني ما كاينلاش نذكروهم. فوالا الا الواحد حافظ عليها كيقدر يمشي بلو ريجيم بوحدو. انا اون جينيرال كنبدا للناس لا ميتفورمين الا الواحد حيت بوغ اميليوري لو ميتابوليزم. الا الشخص مثلا بغى يحيد حيت في لي ريكومونداسيون هادشي اللي كاين، يفو غاردي لا ميتفورمين كنديروها هي الاولى. الا كفات كنخليوها بوحدها، ما كفاتش كنزيدو دوطخ ميديكامون. الا الواحد كان تري سيريو وما بغاش لا ميتفورمين نهائيا، سيريو مزيان وهذا وكيدير الرياضه ديالو ودير ريجيم، هنا كنقدروا نحبسوها، ولكن كنراقبوا مزيان. ولكن انا كنفضل الواحد ياخذ لي ميديكامون ديالو. لاله هند، علاقه الستريس والغدد. الوغ ستريس والغدد، الوغ لو ستريس كيفرز لنا لي زورمون دو ستريس، داكوغ، لي زورمون كورتيزول كاتيكولامين. هاد كورتيزول كاتيكولامين كيمشيو لينا للبنكريا، يبلوك الانسولين، كيزيدوا لينا هاد البلوكاج ديال الانسولين، كيزيدوا كيستيمول لا سيكريسيون ديال الجلوكاغون اللي هي كما قلنا قبيله الهرمون هيبرغليسيميونت، كدير العكس ديال الانسولين. هادي شيماتيكمون. عاد كاين لو ستريس كيقدر، سي فري لو ستريس اوكسيداتيف ne veut pas dire stress.
ولكن لو ستريس انتونس كيقدر يدير لنا ان ستريس اوكسيداتيف، يعني كيزيد السموم في الذات. هاد السموم الا ما كانش الواحد كياخذ دي زونتي اوكسيدون كيدير لا سوفرولوجي، يعني ما كانش رد البال مزيان. لي زونتي اوكسيدون هما اللي قلنا قبيله، كاين السيلينيوم، فهداك الشيء اللي دوينا عليه قبيله، با لا بين دو لو ريبيتي. الى الواحد هذا لو ستريس اوكسيداتيف كيدير لنا ان ديريغلومون في لي زورمون، يقدر هادي غيان كو لوبيزيتي حتى هي دير لو ديريغلومون هرمونال، يعني حيت لي غلوند راه متشعبين شي داخل في شي، كتخسر لينا اون هرمون كتمشي كتخسر واحده اخرى، فلا بين دو بارلي بزاف ديال سور لو بلان موليكولير. وهذا ان بو هما مرتبطين بعضياتهم. واحد السيده كتسولنا على النحافه، عندها علاقه بالغدد. النحافه زعما بزاف. نعم النحافه الا كان النحافه هنا قدام النحافه كيخصنا الا كانت هي كونستيتيوسيونيل، يعني عندها دائما كاين دو تيب، سوا لا ميغريسمون، الواحد كان عنده واحد الوزن ضعاف تما كنديروا لو بيلون دا ميغريسمون، تنشوفوا مناش هذا السبب فيه بزاف ديال كنشوفوا نحيدوا لا توبركلوز، كان اون اليمين ليبرتيرويدي، كاين بزاف د الحوايج كون دوا اليميني. الا كانت النحافه هي هكا كنسميوها كونستيتيوسيونيل كنديروا ان بيلون بور اون ايتر سور، يعني اليميني نحيدوا ليبرتيرويدي، لانسوفيزونس سوريناليين، يعني حيت الكورتيزول من كينقص كيضعف الواحد. ليبرتيرويدي حيت منين الواحد كيطلعوا الهرمونات ديال الغده الدرقيه كتبدا تذوب العضله، كيبدا الواحد يضعف، كيتزيد حيت الهرمونات ديال الغده الدرقيه كتحرق، هي كتعطينا الطاقه، كتحول لينا الطاقه اللي في الماكله ل ATP، يعني او نيفو كتدخل في هذا الميتابوليزم. كيحرق بزاف، كيولي الواحد يحرق بزاف، كيولي سخون، كتولي عنده الصهده، وهذا يعني من ليبرتيرويد. يعني كاينين شي غدد اللي كيقدروا الا كان افراط في النشاط ديالهم او لا ضعف في النشاط ديالهم كيعطينا النحافه، ولكن سا با دير لي الواحد دائما نحيف دون فاسون جينيرال، ملي دائما هكذاك داير ما كيكونش مرتبط بدي زورمون بارتيكولير. والعكس الناس اللي غلاض اللي عندهم الهيبوتيرويديه كيف ما هضرنا على ليبر كاينه ليبو، كيف ما هضرنا على الانسولين ريزيستانس كي هي اون انومالي جينيتيكيه كتكون كتورث. مثلا من الواحد منين كيتزاد الا كان لان دي بارون ولا لي دو بارون واحد من الوالدين عنده السكر دو تيب 2 كيقدر يكون عنده هاد لانومالي ديال لا ريزيستانس على الانسولين، وكتبدا مثلا الواحد الا كان كيدير الرياضه من صغرو كياكل ماكله اكيليبري ما كتاثرش فيه. الا كان الواحد ياخذ داكشي ديزيكيليبري تقدر تاثر فيه، يعني كيولي برون دو بوا، يقدر يغلاض، يقدر ياكل ماكله قليله ياخذها واحد اخر، فهمتي كيقول لك جوج الناس هو ياكل وانا نغلط كيكون واحد كياكل وكيحرق مزيان عنده ميتابوليزم مزيان، واحد اخر مسكين واخا ياكل قليل كيبقى هكاك اوبيز او لا كيبقى وزنه مستقر ما يضعفش. هذا كتكون عنده لانسولين ريزيستانس دون فاسون جينيرال، ما يمكنش نقول هادو كاملين هاد هي لانومالي اللي عنده، كيكون لو مونك دو سبور لانسولين ريزيستانس. الوغ شيماتيكمون نقدر نقول مثلا عند لا بيرسون نورمال واحد القدر ديال الماكله كيخصو قدر ديال الانسولين، مثلا قد هكذا الماكله خصها قد هكا الانسولين باش تحرقها، باش تقاد لينا سكر، باش يكون عندنا مثلا 0.9 في لاغليسيمي. واحد اخر اللي عنده الانسولين ريزيستانس نفس القياس الماكله ما كيفرش قد هكا الانسولين، كيفرز بزاف ديال الانسولين، كيخرج لو تريبل ولا فوا 10 ولا على حسب فيه حتى هو دي دوغري. كنعرفوه بواحد التحليله كنسميو لانديس اوما، كنعرفوا واش عنده هاد الانسولين ريزيستانس قليله ولا كثيره ولا هذا توت ان ساشون كو نفس الماكله فرزات بزاف ديال الانسولين، واحد اخر نفس الماكله فرزات القياس اللي خص تكون ديال الانسولين. هذاك اللي تفرز عنده بزاف الانسولين كيتمشي كيوقع عنده لو ستوكاج، كتقاد عنده الشحمه بزاف و توت ان ساشون كو الانسولين سي لا سول هرمون كي سوبوز على لا ليبوليز، يعني الهرمونه الوحيده اللي ما كتخليش الشحمه تذوب، كتبلوكي لنا داك لا ليبوليز، داك الاحتراق ديال الدهون. فوالا كاين واحد السؤال ملي جبتي السكر، كاين واحد السؤال كنقولوا السكر في الدم وكنقولوا الخزان، شنو الفرق بيناتهم؟ الخزان هو لا موين ديال لا غليسيمي في لي 3 ديرنيي موا كنديروه
en général les recommandés ديال l'hémoglobine hémoglobine glyquée الكريات الحمراء فيهم l'hémoglobine ياك هاد l'hémoglobine elle se glyque اش كتعني glyquée يعني كيجي كيلصق فيها السكر يعني وكنشدو لو بورسونتاج ديال l'hémoglobine اللي لاصق فيها السكر حنا هي الي اون بورسونتاج دائما كنقولوا 6% 4% 5% هذاك لو بورسونتاج ديال لا غليكاسيون د l'hémoglobine كيعطينا واحد اون ايدي على لا غليسيمي كي كانت في لي موا ديرنيي لي 3 ديرنيي موا حيت لا دومي في ديال الكريات الحمراء هي اون جينيرال 3 موا حسين كيموتوا كيمشيو لاغاد وكيجيو وحدين اخرين يعني باش كنعرفوا هذيك l'hémoglobine glyquée كيلصق فيها السكر على حساب لو طو الا كان واحد عنده 2 غرام غادي يلصق لينا في بزاف بليزيور كيكون ان بورسونتاج بلوز élevé وكتبدا كتاكيمولا ابري 3 موا يعني نقدروا نديروها في اي وقت غير هي كتبدل على 2 ا 3 موا كتكون مثلا الا عند الواحد دابا 8% جا عندي ودا قلت لي دير ريجيم دير هذا الا دارها ابري 1 موا راه باقي عنده من ديك l'hémoglobine القديمه واخا السكر عنده مزيان خصو يتسنى 3 موا باش تحيد هذيك l'hémoglobine القديمه اللي لاصق فيها السكر وتجي وحده جديده يعني ابري 3 موا ولا دار ريجيم مزيان ولا ينزل 6% ولا 5 ولا 5% ميم الا كان un diabète récent. نادية آخر سؤال لأن باش ما ناخذوش بزاف الوقت ديال الهند. S'il vous plaît, comment expliquer le fait d'avoir un diabète de type 1 sans antécédent? DT1 sans antécédent. Sans antécédent familial. En général, le diabète de type 2 هو اللي فيه بزاف الوراثة. Le type 1 كتكون فيه الوراثة في quelques cas mais كاينين دي كا اللي ما كتكونش en général كتكون l'anomalie عند لا بيرسون بوحدها. يعني ماشي بالضروره وهي تيب 1 ماشي هو تيب 2 ماشي ما فيهش لانسولين ريزيستانس مي هو كيرجع لا ديستركسيون المناعه بحال كيف هضرنا على تيرويد المناعه ولا تيرويد بحال كيف هاد تيب 1 كيكونوا دي زونتيكور كي سو ديريج كونتر لي سيلول بيتا ديال البنكرياس كاينين بزاف لي زونتيغا لي زونتيا 2 اونتي ايلو اونتي يعني كاينين بزاف اللي كيمشيو كتاكتيفا المناعه كيوقع فيها خلل ما كتبقاش تعرف دوك الخلايا كتفرز دي زونتيكور كونتر هذوك الخلايا اون جينيرال ما كتكونش وراثه مي كاين حالات كثر اللي كتكون فيهم الوراثه. الحوار معك شيق دكتوره هند كلمه اخيره. بون جو ريميرسي هنا كنصح الناس دون فاسون جينيرال يبعدوا على تو سكي اليمون اندسترياليزي اللي كيكون فيه دي بيرتورباتور اندوكرينيان اللي كيقدروا يخسروا لينا دون فاسون جينيرال le système endocrinien بصفة عامة d'une part, d'autre part faire du sport prendre des antioxydants des aliments riches en antioxydants اللي دوينا عليهم اللي ترجع للأول ديال الفيديو les aliments antioxydants boire beaucoup d'eau et ben voilà et faire du sport éviter l'obésité et وهادشي اللي كاين faire des régimes détox des détox اللي كاينين مثلا 2 fois par semaine يحيد الواحد لي برودوي يحيد الواحد لي زاليمون اللي فيه لي توكسين وهذا يدير دي ديتوكسيفيكاسيون الصيام حتى هو كيقدر يديتوكسيفي لو كور فوالا اي جو ريميرسي شكرا لك جو ريميرسي لودونس على المتابعه ديالها جو ريميرسي سي طارق على de m'avoir invité pour faire cet audio نعم مرحبا بك على الراس العين واخا انا eu du mal في الاول on a fait beaucoup de أكملوا بخواتيم بزاف بارطاجيو بزاف هذه واحد المنجم ديال المعلومات اللي قالتهم الدكتوره هند بارطاجيو حتى تعموا الفائده وكنشكركم كنشكروا الدكتوره اللي كانت معنا من مراكش على الله يعاونكم وموعدنا لاحقا ان شاء الله في حلقه اخرى ان شاء الله. السلام عليكم. طارق السلام عليكم. Au revoir tout le monde. بسلامة. أنا غادي